الله على وليداتنا العزاز علينا، كي درتو يا العزاز يا الغاليين، الله يخليكم لينا ويطول لكم العمر يا ربي. تعاليكم الزوينة وديما البصيمه، والله ينصركم نصرا عظيما. نخلي حميد بعدا يصبح عليك. تبارك الله على المتتبعين ديالنا العزاز خارج المغرب وداخل المغرب، والله يطول لكم ربي في العمر ويخليكم لينا على التعاليق الزوينة والكلام ديالكم الزوين معنا، والله يكبر بكم ويخليكم لينا. وتابعونا على الفيديو ديالنا وعلى الطريقة، وهذه الطريقة انا ما عارفهاش، راني غير قاعد. علاش انت اش من طريقه عارف؟ ما عارفش انا، راه عاد نتفرج في هذه الطريقة اللي غدير هي ما عارفهاش. غندير غير شلاضه. انتم اخوتي هذا الروز ماشي ديال الحليب داك المهرس، لا الروز داك الصفار، ضربت له سلقه، نقيته وضربت له سلقه، ومنين طاب كبيت عليه الماء بارد كيهود منه داك النشا وداك الشيء. انا كتعجبني هاد الشلاضه هادي، بغيت نشاركها معاكم، كتحمقني هاد الشلاضه. زينب ما كتاكلش الذرة، ما غنديرلهاش الذرة. زينب الزراري ما كتاكلش الذرة، هادي ما نديرلهاش الذرة سيدي. هادي يا قالت لك اوه هضر مع الناس حميد، انا دابا كنصاوب، يلا هضر مع اختك. هادو لا بلاتي حيدي هادوك راني دابا هذا السلامة غديري غير شلاضه، طيبة شي حاجة اخرى. ايوا هادشي غير مقبلات، هادو غير مقبلات اختي زينب. الدراهم الدراهم يقول حنا ولينا عجوب. يا ويلي الدرا غزاله طايبه هادي، كتباع معقمه. توكليني انا الدرا واش انا عجل؟ كتباع معقمه قال عجل. ماشي انا معقم. غير ضعفيتي بغاتك تسمان شوية. ها انتم اخوتي درتها في الشبيكه قطرت صافي. ها انتم العزاز هادي مقيوسه غنحيدها. ها انتم هادي شلاضه ملي كتبرد كتولي غاية. اختي زينب ما بغاتش الذرة، قالت لي اوه حنا كنديروا الحوت وكنوجدوا له معاه شلاطتو. ها انتم العزاز هادي شلاضه عندي مفضلة، شلاضه قاوريه، شلاضه قاوريه. هذا الطبيسيل ديال خسي. ها انت اختي، ها طبسيل معايا. الله يسلمك، يسلمك ويعاودكم، يطول عمرك ويحفظكم. امين يا ربي. هذا راك علينا. كتعرف شنو سميتها شلاضه؟ انا la macédoine. نعرف انا غير الشلاضه ديال البصله ومطيشه وخيار، la macédoine، او ديال الفلفله. ديال الفلفله صور اختك شنو سميتها. ديال الفلفله تنقولوا لها سكتوكه، تكسكني. هذه يقولها la macédoine. سمع هذه بالفرنسي ولا بالجزائريه؟ بالفرنسي واش بالجزائريه. شنو قالت لك سميتها؟ تقولي لها الشلاضه؟ مقبلات. مقدمات. مقبلات. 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 يسخر ربي ديال الروز. يا وليدي القرط سيري جيبي لها. خالتي الحامض راه ماشي وقتو هذا. لا كوغا قلبت لي شوية. ما كاينش كاع. كنكون دايرة في الثلاجة وما كنلقاش، بحال اللي كيهزوه. وليداتي ما قدنيش طون، درت جوج طون، درت جوج طون. نزيد اختي شوية ديال الحوت. جيبي السلوفان، دي معاك هادي بنتي. شوف خالتي كتهلا فيك انت. تهلا فيا؟ ايوا ما تهلات فيا فين غتهلا؟ وانت كتقول غا والو. لا ملي تيسخر فيها الله كيطلع فيها هي غا زهر، انت معاها غير زهر، ولا طلع لك الزهر غير فرح، ولا عضت فيك. العشاء. الشيطان الراجل هو. شوف شوف شوف. اش هذا داير لك هذا النهار الروز والذرة والطون. هذيك الاكلة مفضلة. والله الا كنحماق عليها، وبالخصوص تكون باردة. سمعتني؟ غنديرها في فريكو على ما يطيب الحوت. وتبرد. وجي كتبرد. وجي نقول لك ملي كتبرد كتجي غاية. ها غيبقاو عليا علاش ما درتيش هي هذيك؟ انا تنبغي فيها ثلاثة الحاجات: الذرة، الحامض، الذرة، الطون. اللي كيدير البيض مسلوق. لا ما كنبغيش داك البيض مسلوق. لا ما قلت لك كل واحد وطريقته. لا ما تنبغيش. لا انا قلت لك كل واحد زعما كاين اللي كيبغي يدير فيها داكشي. حنا الخيلوطه ديالنا هي هذه ثلاثة الحوايج. تيزين بها هي نسيتها الطون هنايا. انت تاكلش هي الذرة. جاتها غاية. جاتها غاية. درت له السلوفان باش ما يشملناش شي حاجة من الثلاجة. على ما يتقلى الحوت ونتلاقاو معاكم. على ما يطيب الغدا ان شاء الله. يلا وليدات. تبارك الله عليكم خوتي ومتتبعين، كيبقيتو مزيان، كيبقيتو مع الصحة لاباس، اش كتعاودو، كيبقيتو مع الصد. وكما كتشوفوا معنا خوتي راه ما مشاركنيش فيه الحوت، حنا اليوم غنديرو ان شاء الله. وراني غا عاودتو هي راه هو راه جابو لنا زهير منقي، انا غا عاودتو شليتو. وكما كتشوفوا خوتي حنا نشاركو معاكم النهارده. شحال درت كمون هكا؟ باراك كمون مر. زيد شوية. زيد زيد شوية. صافي مليح مليح. زيد زيدي زيدي شويش. صافي ها كبير مليح. شنو مطحون تما نجات؟ الثوم والقزبر. الثوم ما طحنتكش مزيان. هاك شيل. صافي حامض. ها هو عصري. خليها غيعذبك الحامض. يلا بداي بداي. ها بداي. ما كانش عظام حيدي. يلا يقطع على ما تحمض على الصاوي. دابا خوتي راه حنا غاسلين الحوت مزيان وغير هانتوما. دخلي دخلي. ديريها هاكا في وسط الطاسه من البداية كلها هاكا هاكا هاكا. شي شوية فاتنا فيها الجراب. شنو شوية؟ المهم راه العطريه هاكا هاكا. كنت ديري لنا برايس ولا شاطت. هادشي ما كتبيعش مطلوقه. دابا تجمع ويبقى شوية. اصغر بلي داك الطحينه تخلي فيه بالغربة في شي بلاطو. طحين داك اللي في الخنشه. ولا قليب الفينو ولا كان عندك في شي سطل. كاين فيه. قليب الفينو باش تجيك حرشه. يلا خوتي بقاو معايا. شنيضتنا خوتي راه بردت. الله يجازيكم. ايوا حال غنبقى ندير لك غير شلاضه. الله يرحم الوالدين. ايه شلاضه تعيش غير بشلاضه. قول ما جات بقوله. زعما وجدت لك الحاجة. اخوتي درناها في فريكو بردت لنا شوية. الله يعطيكم الخير كثير راه بردات. انتم العزاز شوف ولات معلكه هذه دراجلي تزلافه. هذه دراجلي. انت كتقول ما كتقول لك لا راجلي لا، هذه دراجلي ديال حبي الكبير. من كيسمع قالت لي ولد اختي ولا ولدي شوف شوف الديكور، شوف الديكور. ديري لهم بحال داك العطار اللي كيقول لهم لا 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 راه يشرسو. مشى يوريهم، مشاو بجوج على جوج، قال لها غير سيري صباحك بحالك، سيري بحالك ما بيعملش هذيك راه عليا. شوف شوف الزواق، شوف شدنا adresse mail غيرك الشلاضه جات زين بغاية. والله طريقه هذيك درانيا، هذيك اللي قلنا استعيرنا غير بالروز والضرع والضرب على هذاك الكروه. طيح طيح حرام عليكم، طيح عندنا الثلج. حرام عليكم، كبرت فيكم. الموطور عيصل هاد النهار. حرام عليكم. نتهلا فراجلي دايرة لي الطرا ودايره لي الروز عند بالي انا تصور. حرام عليكم. عرفتي الا مشيتي نطي، عرفتي الا مشيتي نطي نعستي من مورا هاد الشلاضه. خصك تقعد له هذا قاعد وتحط حداك الماء بارد. جيبي المناظر، شوف الطريقة، جيبي المناظر هذا. الله فراجلي شوف فاقع شو كدك ساعة دوره، كدك ساعة. زينب سيان ندكورو لها. ايوا ضروري خالتي زينب ضروري. يديري لها بزلافه وحطي لها. وصلنا عايش معدنوس غير صغير زين. تاكلو بالمعدنوس. تزوق على تبان. هاد الوصفة عمرني ما شفتها لو كيف. ديري شي حربه، ديري شي حربه. سير واسكت، سير واسكت يا شعال العواد. شو رويني الغزالة هاي. تحياتي للمتابعين ديالنا، كيف بقيتو لاباس عليكم؟ كيف بقيتو لاباس مع هاد الصهد؟ شوفوا ماما اليوم راه درت لنا الطريقة ديال شميشه مقبلات. شكرا لكم وديروا لنا الحاجة بنيتي ما جاتش زوينة. زوينة. يلا هارينا الطبسي ديالك نجاة. باقي ما وجد. راه وجد. وجد باقي غير قليه وحده. بصح؟ هي كتقلى. هاد القليه قلتوها لي في الصباح. القليه قلناها لكم شنو باقي القليه الثانية تزوقينا بالمعدنوس. معنا راه باقي المقله كتقلى، هذا راه قليناه اخوتي، هذا راه باقي كيتقلى خصنا نصبروا عليه. وما خوتي راه كيعيطوا لي مع راكم عارفين الناس ديال المرض السكر كيجوعوا دغيا وخصهم ياكلوا. شكرا لكم الله يخليكم. هانتوما خوتي انا نقدم معاكم دابا. دابا الصيف تعلمتي شي شوية طيبك؟ الحمد لله. غادي مزيان دابا. شنو مازال طيبي دابا؟ شي بحال دابا الحريره، الدجاج، اللحم. لما كنتش معاهم ما نزعملوش. خليكم معنا. ديري ها الحوت اختي زينب. صحة. صوبت لنا نجاة مقرمش. اختي زينب كل الحوت مقرمش. ها انت شوف خالتي واخا زعما راه بنت الوقت، ها انت دارت لك الغرس. دايرة داكشي classe. ارا داك الخبز. اختي نكب لك المناضه ولا نكب لك؟ لا نشرب الماء. صافي ما تشربيش هواء. من بعد. تشربيش هواء اختي. من بعد. الله يخليكم لينا. الله يحفظكم. ها خبيز ديال ويطولكم ربي في العمر ويخليكم لينا. وهذا هو الغدا ديالنا مع اختي زينب الزراري البسيط، وكله خير في داره، والله يقوي عليكم الخير، والله يجعل ربي يبرد علينا ويبرد عليكم من هذه الحرارة. راه حنا خوتي فوق شوية، فوق شوية، ما مشينا لا البحر لا والو، عاد كنقولوا نمشيو حتى لشهر 10، تابعونا في شهر 10 ان شاء الله. يلا العزاز غنمشيو له حنا في الحرث. دابا حنا البحر من كنمشيو له كيهيج على خالتي. البحر ديالنا حنا خاصنا نمشيو له في الحرث. قول اختي زينب جاتك شلاضه؟ جاتني غاية ولا مابقاش تقول غاية وشابه. بنينه بنينه. غندير لك ان شاء الله غدا واحد شلاضه غتحمق. صنتي هادو غادي دير شلاضه ولا دير صايكوك؟ دير لك اللي بغيتي، انت غير تشهي. ندير لك الصايكوك وندير لك شلاضه. انت غير تشهي اللي تينسب على الجزائر. نسيت ما قلت لكش غيدير لك، نسيت غيدير لك حرشه تفطري بيها. هو هذيك الحرشه اللي يديرها خويا مسكين. هذاك علاش علمني الله، بقاو كيضحكوا عليا قالوا لي حرقتها ومسوسه، عن بالهم انا كانت عندي المحلابه ودرت فايي. يلا وليداتي الله انا غير تيبانيتهم. خالتي زينب قالت لك تسالي الغدا عاد خوانها صح؟ خلي لها المناطه ديالها هي تسالي. ما شربش دابا خالتي؟ لا.